من جيت من العيوي صي قبل وقت الظهر للشعراء ورقيت الظل عيوي اليمن رقيت خاطري طربان أحب الظل عيوي شعبه وسجلها القدم صحراء تلاعه يوم الزير فتلاعه والنزل والهان يشوق النفس منظر عش بتلبس باز والبقرة ونبت الروض والربله بجنب الحرف والحوذان واحب اشرف واشوف الديره الليلي بها ذكرى وراقب من على راسه واشوف الوضح والحيران تطوف بيا الهواجس وتخيل ماضي مرة على وقت الصبا في خاطري مع رفقة الخلان وشفت الدار غير الدار غضبة تجحد الجراء من الجفوة تدع الساس خرسة ما لها تبيان وسال الدمع من عيني وجاشت عبرتي حرة وهزتني أحاسيس ومشاعر داخل الوجدان.